لأمي مطلع البدايات، وأول ما نما في الذات. لأمي وحدها بالذات شجر طارح عياط مالح وعزف نيات. أقول أمي يحركني الحنين لحنين وتسحبني السنين لحاجات. إيدين دافية في ليل بارد، عيون صافية وبال شارد. ما هي الوالدة والوالد وهي الظل والعتبات. لأمي وحدها بالذات كبرت كتير وأخدتني الحياة منها، وأخدتني الليالي الحلكة والحكايات. بعيش وحدي لكن أمي خيال بيمر، دعاء بيسر. أغيب عنها وأقول أنا حر، أطارد وهمي وغيابي فدوق المر. تقول طيش الشباب بيغر، عتابها يقول لي ايه بيفيد وايه بيضر. انا وامي ما بينا تاريخ من العتبات، بابات بردان في بيت واسع، حنين لاسع، فضاء شاسع. لحد يقول لي قوم اوضتك، ولا في ايدين تغطيني من البرد اللي حواليا. بنام بالساعة في ايديا وبهدومي اللي جايبيها. بقيت ألقى الهموم تكتر فعديها. تعبت يا أمي، أيامي بقت تتعاد. كبرت يا أمي بقى عندي حاجات أكتر أغطيها. بقيت برمي الحاجات على الأرض وبنسى يوماتي أسقي الورد. بسيب الحاجة في التلاجة بالأسبوع وبشبع لما موت من الجوع، وبدلت الفرح بدموع. كبرت يا أمي، صباح لي تاريخ مع الأيام، ومش حاسس هدوء وسلام. هنا أعداء، هنا كوابيس، هنا أشواق، هنا متاريس، هنا وهناك، وأنا بتونك غطان غربة وليل أزمات. أنا آسف على الغيابات، مفيش إنسان بيختار الغياب بإيديه. أنا ابنك وإنت عارفاني وعجناني وخبزاني، وعارفة ابنك إذا يبعد بيبعد لي. بلغني إنك بقيت بتحب، وأنا عارفاك إذا حبيت يزيدك يا ابني ويصونك ويديك العيال والبيت. واشيل منك ولاد شبهك ما يستغنوش كما استغنيت انا استغنى. هو يا امي في مغني بيهرب عمره من المغنى. انا لو كان في ايدي قرار اكون جنبك في ليل ونهار، وعوض كل احضانك، ابدل كل احزانك، واكون ايدك واكون رجلك، اكون والدك واكون نجلك، واعيش ضلك بكل ثبات. لولاش بس الحياة سرقة وعين الأمنيات زرقة، ما كنتش عمري خليتك. مفيش في الدنيا دي إنسان يحبك كيف ما حبيتك، ولا حس بسلام وأمان كإحساسي وأنا في بيتك. أنا عارفة
وروحي معاك، وعارفة انك عبيط لك قلب، بتدي الناس وما بتطلبش، تبات في الظلم وما تظلمش. اكيد القاهرة الاسيا خدت منك وخليت بيك. يا حنن يا ابني قلب الناس معاك وعليك، ويكفيك شر بني ادم بيحسد اي خير في ايديك. وحشتيني يا ست الكل يا عود الفل، وحشني دعاكي في الايام يا قويني. دوى الكحة وما تدخنش، وتقل وانت في الشارع، وخد بالك ما تستهترش، وسيبها لربنا يا ابني وما تفكرش. وحشني الاكل وانا راجع، وصوت عمران، وقعدتنا في ليل رمضان، ودمعك وانت بتعدي غياب احباب. يا اجمل صوت واوسع باب، يا ايد من المستحيل تنساب وفتحة قلب على السماوات. وحشتيني وانا اسف على كل اللي دونك فات، لأمي وأمي وحدها بالذات.